النعوش الطائرة. كيف عاد آلاف المصريين من بغداد جثثا هامدة؟ خلال العام 1989 وصلت آلاف الجثث لمواطنين مصريين من مطار بغداد إلى مطار القاهرة في حادثة عرفت في وسائل الإعلام العربية باسم النعوش الطائرة. إليك عزيزي المشاهد وقفة مع أبرز تفاصيل تلك الحادثة. أولاً يجب أن نوضح سبب وجود المصريين بأعداد كبيرة في العراق. هذا الأمر يعود لسببين اثنين. الأول أن العراق دخل في حرب مع إيران والمعروفة باسم حرب الخليج الأولى، والتي دامت 10 سنوات متواصلة، مما خلف فراغاً في البلاد من الفئة الشابة ونقصاً باليد العاملة، حيث كان قرار التعبئة العامة للخدمة الإلزامية يشمل الأفراد من سن 18 وحتى 42. أما السبب الثاني فإن صدام حسين كان يحب المصريين وعهد عنهم الأمانة والتفاني في العمل، وتعرف إليهم عن كثب عندما لجأ إلى القاهرة في سبعينيات القرن الماضي عقب قيامه بمحاولة انقلاب فاشلة على نظام الرئيس عبد الكريم قاسم. ولحاجة العراق للعمالة الخارجية فقد أعفى صدام حسين العمال المصريين من تأشيرات الدخول وقدم لهم تسهيلات في مجالات عملهم، حتى تجاوز عدد العمال والموظفين من الجنسية المصرية في العراق 3 ملايين مصري، ومنهم من التحق بالقوات العراقية وقاتل إلى جانبها ضد إيران. المصريون بعد الحرب. عقب انتهاء الحرب الإيرانية العراقية أو حرب الخليج الأولى عام 1988 تم تسريح عدد كبير من الجيش العراقي تقدر بمئات الآلاف، وتسبب في زيادة حالات البطالة بين العراقيين، مما جعل العمالة المصرية غير مرغوب فيها. كذلك فوجئ الكثيرين من العائدين باعتبارهم مفقودين نتيجة انقطاع أخبارهم أو وقوعهم في الأسر، وقامت الكثير من الأرامل بالزواج من مصريين بعقود شرعية. وبحكم العرف والعادات الدينية والقبلية فإن قصص زوجات العراقيين المفقودين من مصريين انتشرت في البلاد كما تنتشر النار في الهشيم. ومع هيمنة العمالة المصرية على الاقتصاد في العراق تسبب في زيادة حالات الاحتقان والكراهية تجاه الجالية المصرية هناك، وحدوث نزعة عنصرية تجاه كل من هو مصري. أرباب العمل أيضا كان لهم حصة في هذه المعاناة، فقد عمدوا إلى استغلال العمال المصريين عبر زيادة ساعات العمل وتقليل قيمة الأجور. ومع فرض العراق حظراً على التحويلات المالية الخارجية فقد خلقت ردة فعل لدى المصريين مبنية على أساس عنصري أيضاً، كونهم أصبحوا يتلقون نصف أجرة ما يتلقاه العامل العراقي مقابل ذات العمل، وحتى تلك الأجور المتدنية لم يعد بإمكانهم إرسالها إلى عائلاتهم في مصر. هذه الأسباب كانت كفيلة بخلق فجوة عميقة بين الأشقاء من الممكن أن تتحول لميدان عنف وتخريب في أي لحظة. قضية النعوش الطائرة. في نوفمبر من عام 1989 أثارت الصحافة المصرية تقارير عن أوضاع المصريين العاملين في العراق وظاهرة ازدياد أعداد الجثث العائدة من بغداد، وهو ما عرف بالنعوش الطائرة. وبحسب ما سمته وسائل الإعلام المصرية، حيث نشرت جريدة الإهرام في 17 من نوفمبر تقريرا أشارت فيه أن مسؤولا حكوميا عراقيا أكد أن العراق ومصر شكلا لجنة رسمية للتحقيق في وفاة مئات المصريين العاملين في العراق خلال عدة شهور. وأشارت بعض التقارير إلى أن إجمالي أعداد هذه النعوش بلغت نحو 5500 جثة. كانت جثامين المصريين مصحوبة بتقارير طبية تشير لأسباب الوفاة، كان أكثر تلك الأسباب طلق ناري، صعق كهربائي، تعثر خلال العمل، حادث سير، توقف عضلة القلب، وغيرها من الأسباب. التعليق المصري. الرأي العام المصري اتهم حكومة العراق وعلى رأسها الزعيم صدام حسين بالوقوف خلف تلك الحادثة، وأنها مقتل المصريين عمدا وليس كما أرجعت التقارير الطبية العراقية،
والتي تندرج جميعها تحت مسمى القضاء والقدر. وفي لقاء للرئيس المصري الأسبق محمد حسني مبارك عام 1990 مع وسائل إعلام مصرية وعربية، وجه اتهاما صريحا للعراق بأن العمال المصريين قتلوا بشكل منظم، وجثث الكثيرين منهم حملت آثار تعذيب جسدي تؤدي للوفاة. الرد العراقي: نفت حكومة صدام حسين الاتهامات المنسوبة لها حول قضية النعوش الطائرة، كما حملت رسالة الخارجية العراقية إلى مصر تبيانا لأوضاع المصريين في العراق، أكدت خلاله إلى أن أكثر من 3 ملايين مصري في العراق هم من العمال في قطاعات الصناعة والإنشاءات والطاقة وغيرها من المجالات التي قد يتعرض فيها العاملون لأضرار جسدية وحوادث أليمة قد تؤدي للوفاة. واعتبرت أن نسبة 5% من إجمالي العاملين في بلد يعيش حربا مفتوحة واضطرابات داخلية هي نسبة طبيعية في تلك الظروف، وتأسفت عن عودة المصريين لوطنهم بهذا الحال. أما رد صدام حسين فقد كان خلال لقاء حضرته جريدة الإهرام المصرية ونشرته في العام ذاته. وقد أكد الرئيس العراقي في مطلع اللقاء اعتزازه بأبناء الشعب المصري من العاملين في العراق، وقال إن لهم مكانة خاصة لدى القيادة، ويفترض أن تكون هذه المكانة في نفوس العراقيين جميعا. وأعرب عن انزعاجه من التقارير التي نشرتها بعض الصحف مؤخرا حول وجود مشاكل للعاملين المصريين في العراق، كما أكد أنه استمع من المصريين مباشرة ليتأكد بنفسه من صحة ما تقوله بعض الصحف عن وجود حالة عدم ارتياح من العراقيين تجاه أبناء مصر. وذكر أن وجوده في مصر لمدة 3 سنوات في مطلع الستينيات أعطاه الفرصة للتعرف تفصيليا على خواص أبناء مصر الإيجابية الكبيرة، وكان ذلك فرصة للتعرف على العروبة من موطن آخر غير العراق، والتبيين باليقين الملموس بأن مستقبل الأمة العربية مشرف. وقال إنه يستنكر القول بوجود شعور معاد لدى العراقيين تجاه المصريين، وأوضح أن هناك فرقا بين ما يمكن اعتباره ظاهرة سلوكية وبين الحوادث الفردية، وأشار إلى أن الظاهرة السلوكية تظهر في التعاملات بشكل عام في المصنع والمحل والتعاملات اليومية مع أجهزة الدولة والمواطنين، وهو الأمر الذي نفى صدام حسين وجوده في العراق ووصفه بأنه يتناقض مع المبادئ القومية التي يؤمن بها العراق. القضية بعد سقوط نظام صدام حسين. بعد سقوط نظام صدام حسين في العام 2003 أكد العشرات من أرباب العمل أنهم لا زالوا يحتفظون بجوازات السفر المصرية وتصاريح العمل لعمال مصريين اعتقلتهم أجهزة الاستخبارات العراقية خلال تواجدهم في العمل ولم يعودوا، ولم يتجرأ أصحاب العمل من السؤال عن عمالهم أو مراسلة عائلاتهم خوفا من بطش الاستخبارات العراقية، وهو ما اعتبرته مصر إدانة حقوقية وإنسانية لحكومة صدام حسين، في حين وصفه موالو نظام صدام حسين بأنها شهادات كيدية يراد منها التقليل من هيبة النظام العراقي السابق. ورغم تباين الأقوال في قضية النعوش الطائرة، إلا أنه وحتى يومنا هذا لم يحسم الجدل فيها في ظل غياب الأدلة والبراهين الكافية. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد أن حكومة نظام صدام حسين متورطة في قضية النعوش الطائرة، أم أنها حصلت جراء حوادث خلال العمل؟